السلام بنات، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. فيديو اليوم جديد اللي غادي نهضر لكم فيه على تجربتي مع هاد الكريم. هاد الكريم اللي كتشوفوا معايا في la vidéo البنات هو ديال اليدين. هاد الكريم البنات كيف قلت لكم ديال اليدين، وتقدروا ديروه حتى لرجليكم لانه كيرطب. كاين في هاد ال tube بحال هكا كيف كتشوفوا معايا في la vidéo، وكاين حتى في بواطات، هذوك البواطات اللي دايرين هذوك. يعني كاين، انا جربت هذا زوين، ثاني واحد كناخذو صدق ليا زوين بزاف، زوين بزاف، كيرطب وتيبيض حتى اليدين. يعني كتلاحظي انه تينقي لك يديك، فهذا زوين البنات، زوين هذا الكريم، والثمن ديالو في متناول ديال الجميع. وهاد يعني هاد الكريم سوناس ولات عليه واحد الضجه، لاحظت في مواقع التواصل الاجتماعي انهم تيهضروا عليه بزاف، وفعلا يعني هذاك الشيء اللي قالوا عليه راه هو اللي كاين. فهاد الكريم تاني مرة تنجربو، جربته في وقت الشتوى وتقادات ليا هاد la tube، وكنت كان ندير الكريم ليديا ورجليا، فكيدي لكم واحد المدة طويله، وعاود بحرا تقاد ليا وعاود عاوتاني خديته، فتيكون عليه الطلب. يعني السيد مول المحلات ديال التجميل قال لي عليه الطلب بزاف، وزادوا حتى في الثمن ديالو لانه زوين وعطى نتيجة زوينة للناس، وبقاو الناس تيتداولوه مع بعضهم في مواقع التواصل الاجتماعي وتشهر هذا الكريم. هاد الكريم البنات زوين، والنتيجة ديالو كتبان من اول استعمال. يعني كيف كتستعملي هاد الكريم كيف كتبان النتيجة ديالو. كينقي اليدين. الناس اللي عندهم مشكل، خصوصا حنا البنات والعيالات عندنا مشكل ديال مواد التنظيف كيخلوا لنا يدينا حرشين، فهاد الكريم كيرطب اليدين مزيان مزيان، غير خذوه على ضمانتي غادي يعجبكم. كيف قلت لكم كينقي اليدين. البنات اللي عندهم مشكل ديال تشقق في اليدين ديالهم ولا رجليهم، هاد الكريم زوين بزاف. يعني احسن كريم ممكن تستعملوه بالنسبة للترطيب ديال اليدين وحتى ديال الرجلين. وحتى الناس اللي عندهم مشكل ديال يعني الضفران ديالهم كيتشقوا ليهم او كيتهرسوا ليهم، فهاد الكريم زوين. فاش غادي ديروه غادي تلاحظوا ان المشكل ديال التشقق ديال الاظافر ما تيبقاش نهائيا لانه كيرطب بزاف. فملي كنديروا ليدينا كنلاحظوا النتيجة ديالو حتى على الضفران ديالنا. فاش غادي تستعملوه غادي تشوفوا باللي الضفران ديالكم ما يبقاش فيهم هذاك المشكل ديال تشقق الاظافر، وكيرطب يعني كيرطب البشرة وتحيد هذوك التشققات او المشق اللي تيكون في الجو بارد. فهاد الكريم زوين البنات، تيحيد هاد المشاكل اللي كتكون في اليدين وحتى في الرجلين. فهاد الكريم البنات كيف كتشوفوا معايا هو الصنع في l'emballage ديالو، فهو صنع اسباني، يعني la marque من يعني كي يجيبوه من اسبانيا. وحتى la tube ديالو البنات راها كبيرة، يعني كديكم واحد المدة طويلة. هنا فيه 150 ml، يعني راه la tube ديالو كيف كتشوفوا راه ماشي فحال الفيديو، راه كبر من هكا كيف ما كتبان. يعني في la vidéo ما كتبانش كيف الواقع، كديكم واحد المدة طويلة. فانا استعملت هذا تاني مرة تناخذو، يعني في البرد خديت واحد، والثاني هذيك المدة ديال البرد كاملة، ودابا خديت هذا. فزوينه البنات بالنسبة للترطيب كيف قلت لكم، التشققات اليدين رجلين الضفران، يعني كاع هاد المشاكل اللي عندكم اتهناو منها مع هاد الكريم. وحتى الثمن ديالو في المتناول. وردوا البال لواحد الحاجة la date البنات، يلاه انا شفت باش نقول لكم عليها، فردوا البال ديال la date باش ما تاخذوش هكا شي منتوج اللي يكون قديم ولا مشى يعني وفات لي la date ديالو. من الاحسن ردوا البال هاد المسائل، ردوا البال l'emballage ديالو هذا ديال بانه صنع اسباني، باش تاخذوا يعني ال vrai ديال هذا المنتوج لانه زوين بزاف وبكثرة ما عليه الطلب. فمول المحل ديال منتوجات التجميل كنتقدى من عنده، قال لي بكثرة الطلب عليه ما بقاش متوفر عندهم. وزادوا فيه حتى في الثمن شويه. فاول مرة انا فاش خديته ب15 درهم، وفاش عاودت خديته عاود حسبوا ليا قال لي 25 درهم، 20 درهم تقريبا، 25 درهم بحال هكا، حيت كنعرفو كنتقدم من عنده، فخلى ليا ب 25 درهم. في بلايص اخرين كيتباع ب 30 درهم وزادوا فيه في الثمن لانه عليه الطلب. فكيف قلت لكم البنات، هاد الكريم زوين، زوينة بزاف اليدين. هاد الكريمة فنه، كترطب اليدين، الريحة ديالها حتى هي زوينة، ال tube ديالها كتديكم مده طويلة، والصراحة اللي كريم زوين واخا رخيص زوين، يعني زوين الصراحة، وتتبان النتيجة ديالو، تيرطب اليدين وعنده فعالية، يعني بمقارنة مع الثمن ديالو فمنتوج زوين وكيستحق انه يعني هكا تبارطاجيه مع الناس وتوريه للناس، ماشي شي حاجة اللي زعما ما يعني عنده النتيجة ديالو زوين. كيرطب اليدين، كيرطب رجلين، الضفران، الريحة ديالو زوينة وتنقي حتى البشرة. من بعد كتلاحظوا باللي يدياتكم تيولوا زويونين وما تيبقاوش فيهم هذوك المشاكل ديال التشققات، ولا خصوصا حنا العيالات تيكون عندنا هذاك المشكل ديال المواد التنظيف تيقارنا في يدينا. فهاد الكريمة زوينة بزاف. ان شاء الله نكون فتكم بهذا الفيديو، الى اللقاء ان شاء الله مع فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.